تقدر تكون فضيحتك بجلاجل. تقوير للراضي. اسمع وليدي. انا ماشي قواد وغنعطيك انت اللي جبتي لي وحده في جونيف ورفضت. دابا شكون اللي قواد، انا ولا انت؟ واتمنى والله غنمشي لجونيف ونجيب كاع الفيديو. انت جبتي لي وحده في جونيف ورفضت، وكون ما حشمتش نجبد الاسم ونجبد الهاتف. انت من تمارس القواده لمحيطك بصح، والله العظيم. انت جاب لي وحده لوطيل، اقسم بالله العلي العظيم. قولها، كتبوها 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 الاغنية. صافي. ناديه هي اليوم. ناديه الله يمسخك. ناديه حافظه الدروس. ناري ناري كلشي حافظ الدروس. ناري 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 نفس الديكور. دار faillite، دار faillite. اي والله ما بقى عنده حتى ريال. شدوه بقاو عليه، عطيني صاكي باغا ما كي باغا نبان ليهم زوينة دا باش تعتق هاد الوراش هذا، تعتق لانه من سيدي سليمان، لان ناض المصمودي وناضوا الاخرين داك التريكه الناقصة ديال الثعلبه والاخر راك عارفين شنو كان، وعطاوه marché ديالاش وسط المدينة. تشوفنا وسط المدينة ناضوا قعدوا مارشيات ديال 8 ديال 8 ديال المليار، 30 مليون، 400 مليون، ودغيا فاق من فلوس الشعب. هذا مسكين ما عنده حتى منصب التقاليه، ما عنده والو. التقاليه هذا كيدور كيفطر بكاس الرايب ودرهم حرشه. نفس الديكور. فلوس المغاربة كاملة مشات على الشيخات، مشات على الشيخات ومشات على الكواماجي. الله يسهل عليهم، هذيك خدمتهم، هذيك خدمتهم. هذا اللي بقى فيها التقاليه، لان اللي سرب هذا الخبر غيكون من الوسط الفني. مي كان كيغرم عليكم عمركم شي واحد كيغرم 50 مليون؟ هاد التقاليه هذا كيلوح الخناشي على الشيخات والكوامانجي والقعايدي. ما كانش شي واحد فيكم يقول لي اس محمد اش كدير؟ هذا راه درس، شتي هاد التقاليه درس ارض كبر من قطر، كبر من الجغرافيا ديال قطر. خسارة على لاله ومالي وتقرقي بالسطالي. دابا عاد بان لكم التقاليه هذا تلصقوا لا طيبة. هذا كان تيمشي عند شي فنان لدارو، شي كوامانجي كيمشي عنده لدارو كيهز المالا كيسلم عليه ب5 6 المليون. والا علاش كنتو كتغنيو عليه؟ لطيفة راه ما عمرها ما غنات عليه، ما كانش كيحضر غير لطيفة في الحفلات ديالو. حضروا فنانات وفنانات كبار، فنانات كبار. انا ما فهمتش انا الطباريش هذا التوامي كتجيبو. وانا راه نبدا نقول هاد شي هذا اللي مخرج الخبر ديال التقاليه وهذاك اللعيبة. سميتك انت بعدا كنت في المحضر ديال الاسكوبار بانك كنت كتجي لديك الفيلا، علاش بقدرتي قادر تحيد سميتك؟ بقدرتي قادر. فقنا لقينا سميتك تحيدات، ما بقيتيش كتجي لديك الفيلا. بقدرتي قادر. هذا هو الثمن. اخواني اخواتي، انا نجيكم من الاخر باش تكونوا عارفين شنو طاري. تعيط على لطيفة رأفت وقال لها غادي ديري اقرار، غتكتبي لينا انا الموقعة اسفله السيدة لطيفة رأفت انني اقر وانا بكامل قواي عقلي، بكامل قواي العقلية، انني ما عمرني مش في سعيد الناصري. اقسم بالله لا اله الا الله. هاد المراة راه صرحت في الفرقة الوطنية بان الناصري صديق ديال راجلها، وكانت كاع تتخاصم مع راجلها لانه كان تيخليها ما عاد فين كيمشي، كانت كتخاصم معاه على سعيد الناصري. كانت تتخاصم معاه على سعيد الناصري، كانت حاقده على سعيد الناصري لانه ما بخليش راجل يجلس في الدار. لم تشهد شهادة ضد الناصري نهائيا ابدا. السيد صاحب راجلك، صاحب راجلك كي تيجي عندكم الدار كان تيجي الله يعاون العونات، ما قال شفت خناشي، راني ما شفت خناشي، ما بانوا عليا، جيبي دفينه وعاوديني بالخطيه، سوقت خميس الرميله وشدوني المخازنيه، جات قاليه كيوري قال لك طلقه ولد خويا، ما قالت المراة والو، المراة ما قالت والو، شهادتها لم تكن البته ضد سعيد الناصري. وانا شخصيا والله الا بيني وبينكم زعما باش تكونوا واضحين، انا هاد السيد هذا انا والله الا بقى فيا، انا هاد الناصري هذا باش تكونوا واضحين، انا بقى فيا كنهضر معاه كنعرفو مثلا كمسير لفريق الرجاء البيضاوي. ونزيدكم واحد الحاجه، ولدو راه صاحبي، باش تكونوا واضحين، ولد الناصري راه صاحبي، راه كان معنا هنا في اورلاندو في ميريكان، راه ولد الناصر بزاف ديال الناس ما كيعرفوش هادي، راه ولدو صاحبي مزيان، ولدو كان تيقرا في ميريكان. من الاخر الناس لا تعلم هذه الامور. انا من الناس اللي بقى فيا الناصري وكنعرفو كمسير لفريق الوداد، داكشي اللي شفتو الوداد مع الناصري راه ما عمرها ما شفتو مع شي واحد. هذاك خلى الوداد يكون عنده حضور، بصمه. اي فرقه كتبغي تلعب مع الوداد كتبول في حوايجها قبل ما كتجي تلعب مع الوداد، كتبول في حوايجها. غير باش تكونوا واضحين، انا من الناس اللي كيقول على سعيد الناصري الله يفك سراحه، اللهم خفف عنه ما نزل، وكنقولها والله وقلبي كيتقطع. اولا لانه ولده صاحبي والناس لا تعلم هذه الامور، ولد سعيد الناصري صاحبي مزيان، ماشي ما كاينش تفريه، كان معانا هنايا في اورلاندو، دابا راه الان كان بعد مشى نيويورك، راه دابا في المغرب. باش تكونوا واضحين، السيد الله يفك سراحه، والله اللهم خفف عنه ما نزل، والله ما كرهته يخرج ويعاود يشد الوداد، لان الوداد دابا بيني وبينكم ما عرفتش هذه المرحلة الانتقالية، وربما مرحلة عادية، لانه ملي تيكون واحد الرئيس ديال الوداد اللي شاد الامور بقبضه من حديد، فهمتي، وما كاينش التفنفين في الوداد، منين كيمشي بحالو المشي ديالو ماشي عادية، المشي ديالو بفضيحه، دخل الحبس راه ضروري اللعابه غيتاثروا، راه ضروري، راه هادي راه نكسه. باش تكونوا، لذلك تنقول الله يفك سراحو، الله يفك سراحو ويرجع للوداد. وسي ايتمنى يرجع للمحمديه، راه هبطوا، سي ايتمنى راه عنده كاريزما يقدر يطلع عاوتاني المحمدية عاوتاني، لاني لا اعتقد ان احدا يصلح للوداد غير النصيري من الاخر، باش تكونوا واضحين. اذا القضية ديال التقاليه انا شرحت لكم اخواني اخواتي، الناس اللي ما عارفينش شكون هو التقاليه، هذا هو التقاليه الذي ضيع الورد ديالو وضيع راسو. ودابا هاد الفنانة اللي داروا من وراه الفيرمات كيشوفوه كيتخباو، كيشوفوه كيتخباو. راه لطيفة رأفت راه سميتها فنانة، راه ماشي امام مسجد. ونزيدكم واحد الحاجة، اعلم كل هذه الامور والله. حدا داك المالي مشات حدو حتى لموريتانيا، تديري الدريه حتى لموريتانيا والله. وحده راه وحده فنانة كبيرة وجات مع صاحبها، تا هو كبير، تا هو عزيز عليه الكره، كيدير الكره، تا هو كره القدم، تا هو مسير ديال كره القدم. ومشاو عنده ويمسح ديك فنانة كبيرة ويحيد عليه من يده والله، اقسم بالله حيد عليه ويديها ويطلعها لفوق وحيدها لي والله، اقسم بالله. نري ونري دابا هذا اللي كيهضر سميتو جات في الفيلا والغد لي تحيدات، ودابا يبدا يقول لنا شكون هو التقاليه صاحبي، حتى داكشي اللي داير في كازا نري مصيبة. انا بعدا والله ما نقول راه في يدوي، وانا راه في يدوي، انا والله شي ندوي. وانا تنقول علاش الفرقة ما دات لا بطوله لا والو، الفرقة ما دات لا بطوله، والسيدة كتشد الدريه هي مغنيه كبيرة تيديها تيدير لها بحالك، تيقول لها تبيع بها قدام الناس، وداك ديال بلاش تبوسني في عينيا ديال البوسه في العين تفر لا تجلس جالس سعيد جالسين الاخرين طازة داك الشيء ماشي تيقول لها داك المالي ناضي ناضي تيخلي الاخر ماشي. داك الشيء علاش الفرقة ما دات والو. والفقسه ديال المالي داري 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 دابا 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 ندم عليا دابا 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 يصرى لك مصرانية وانت اللي لعبتي بيا دابا ندم عليا. يا عمرني ما بدلتك وانا عجبني غيرك، واليوم جات من عندك الله يكثر خيرك. انا عاود نقولها لك، واليوم جات من عندك الله يكثر خيرك دابا دابا دابا. سول على التقاليه، واصلا زماح ماشي التقاليه، هذاك اللي كيسول على التقاليه والله الا زماح زماح. كنعرف شكون هو اللي كيزومحو كاع. مشى لسويسرا ورجع زماح. اي والله. ودي راه ما باغيش ندوي، شماني ندوي، انا ماني ساقي. ومساخي تسكتوني وعيطوا مساخي تسكتوني سكتوني، راني في يدوي، سكتوني سكتوني سكتوني. سكتوني يا مساخي، عيطوا عيطوا. مرة كان كلاش يقول لي عيط الاولاني، مرة كان كلاش اخويا مزيان باش عيطتي، ناري ناري كون ما عيطتيش وكون قفرت.